المروحة طبعا بعد ما نظفناها بنقعدها في مكانها، وبنجيب الكيبل تبعها بندخله في مجراه. في هون شايفين له مجرى، هون شايفينه، بندخله في المجرى تبعه. بنيجي على الفيش تبعه شايفين زي هيك بالملقط، نمسكه بنقعده في مكانه زي هيك. نسنتره اول اشي وبعدين نضغطه. نسنتره بالاول زي هيك، وبعدين تك نضغطه في مكانه. بعديها